مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان من قناة التراويح. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث عن الدورة الجي 90. قبل كل شيء يجب عدم الخلط بين الجي 90 دورة الجي 90 والجي 90 أبسولوت. الجي 90 بس نحن حددنا الإحداثيات الإكس والزد، معناته هاي اختلفت عن الجي 90 الأبسولوت. هذه الدورة مكونة من سطر واحد. هذه الدورة تنقسم إلى قسمين، تنقسم إلى خراطة طولية أو لاستعمال كونيك في إنشاء كونيك، عمل كونيك أو سلبة. تستخدم هذه الدورة للقيام بعمليات القطع الخام، قطع المستقيم باتجاه محور زيت. تستمر هذه الدورة تلقائيا حتى تصل إلى النهايات التي تحددها المعلمات المستخدمة. هذه الدورة تستمر تلقائيا قلنا. تحتاج إلى إحدى أوامر الحركة جي 00 أو جي 01 إلى آخره لإلغاء هذه الدورة. على شكل سهل، نحن راح ناخذ القسم الأول، الخراطة الطولية، جي 90 في الخراطة الطولية. نداء الدورة جي 90، الإكس هو القطر، الزد هو الطول النهائي أو الطول في اتجاه محور الزيت، وعندنا التغذية. لدينا هذا الشكل. القطر الكبير هو 80 على سبيل المثال، 80. الصغير فليكن 60، والطول على سبيل المثال يكون 50. راح نقوم بكتابة البرنامج كما العادة. قبل كل شيء قلنا نكتب نحدد رقم للبرنامج، نعطي عنوان للبرنامج. الماكينة تتعرف على البرنامج، فليكن على سبيل المثال أن O1405. بعدين نقل الصفر من الخلف إلى أمام الشغلة، الجي 54. النقطة الثانية هي عندنا نحن راح نستعمل الأبسولوت أو الإنكريمنتال. راح ناخذ هون الأبسولوت، الجي 90. بعدين راح تكون متريك، الجي 21، الجي 80. إلغاء أي دورات مفعلة مسبقا مع تشغيل الماكينة. طبعا هناك دورات تتفاعل تلقائيا. الذهاب إلى النقطة المرجعية، على سبيل المثال الأداة هون، الذهاب إلى النقطة المرجعية، الجي 28، اليو 0، الدبليو 0. اختيار أداة من الحامل الأقلام أو حامل الأدوات من الريفولفر. على سبيل المثال تكون الأداة رقم 1 هي 01 من صفحة الأوفست رقم 1، تشغيل سائل تبريد M08. بعدين السرعة راح تكون مرتبطة بالقطر. راح نقوم بعملية كبح لسرعة الدوران، جي 50، الإس 2000. بعدين الجي 96، الإس 800. اتجاه الدوران مع عقارب سهم 3. بعدين نقوم بالتقارب من الشغلة بأقصى سرعة ممكنة عن طريق الجي 00. الإكس هو 80، راح نخلي 1 مليمتر مسافة الأمان. الزد 0. هلا هون بلشت دور الجي 90. الجي 90، الجي 90، الإكس هو 81، الزد هو من هون لهون زد ناقص 50، التغذية 0.25. أول عملية راح تكون هون، راح تجي هون على الإكس. بعدين راح تطلع من هون ترجع بتنزل. راح ناخد في كل شوط أو في كل عملية 5 مليمتر، معناته المرحلة الجاي هي على الإكس 75. بترجع تطلع هون تقطع، بترجع بتطلع، بترجع لهون، بترجع بتقطع عملية، بترجع هون تقطع عملية لحتى تصل إلى النقطة النهائية.
قلنا قطر صغير هو 60، معناته النقطة اللي بعدها راح تكون الإكس 70، بعدين إكس 65، بعدين الإكس 60. هلا نحن قسمنا عملية قطع إلى عدة مراحل. قلنا هاي الدورة مستمرة تلقائيا. هذه الدورة مستمرة تلقائيا تتم إلغائها عن طريق إحدى أوامر الحركة. هلا راح نلغيها: جي 00، الجي 28، اليو 0، الدبليو 0. إيقاف سائل تبريد ام 0.9، إيقاف الظرف عن الدوران من 0.5، بعدين إنهاء برنامج ام 30. فهي كانت الدورة جي 90. فهذه الدورة إذا كانت لدينا خراطة لقطع خام، خراطة طولية باتجاه محور زيت، هذه الدورة نقسم إلى عدة مراحل. تستمر هذه الدورة تلقائيا إلى أن نقوم بالغاية عن طريق إحدى أوامر الحركة. إذا عجبك الفيديو ما تنسانا من لايك واشتراك في القناة. كان معكم دلوفان من قناة الترنويس.